ايه النهارده هنعمل ايس كريم المانجا وايس كريم الفراولة وكمان ايس كريم نوع كده تالت هتعرفوه في نص الفيديو. تابعوا بقى الفيديو الاخر علشان تعرفوا النوع الجميل الخطير ده اللي اول مرة اجربه وبجد انبهرت بنتيجته. حاجة كده رهيبة قوي قوي. النهارده بقى هنعملهم بدون حليب مكثف محلى، بدون كريمة خفق، بصوا من غير اي مواد كده صناعية ولا جيلي ولا اي حاجة. كل اللي احنا هنعمله هم مكونين بس هيعملوا كل نوع فيهم. يلا بقى بينا نبتدي الفيديو ونشوف عملناهم ازاي. اول حاجة بقى عندي في الايس كريم يا جماعة هعمله هي الكريمة. انا هنا هعمل كريمة في الكب عادي وده سلاح الكريمة، وممكن عادي نستخدم السلاح العادي بتاع الكريمة خالص. عندي هنا كوباية ونص من الكريمة، كوباية ونص يا جماعة. عليهم هنا انا مش هحط التحلية الكاملة للكوباية ونص كريمة، انا هحط بس يا دوب ملعقتين كده هرميين من السكر البودر. لازم يا جماعه سكر بودر لانه بيعمل مطه جميله قوي في كريمه الايس كريم. تمام. وبعد كده هسيبه للتحليه. عندي هنا ميه متلجه حوالي برضو كوبايه ونص، ويعني يفضل يكون كمان فيها قطعه من التلج. تمام كده اشتغل على طول. هبتدي بقى ان انا اقسم الكريمه دي على 3 بولات. تمام. بس كده بعد ما قسمتهم هما 3 هروح بقى اشطف الكبه واجيلكم دلوقتي. فراولة متفرزة بالشكل ده اهو كما هي كده. ممكن نضيف حبة مية مع الكبة لو حسيت الكبة مش يعني مش راضية تتحرك. تمام. بصوا انا عايزة بقى القوام يبقى كده. بصوا شايفين بيوريه ناعمة خالص. بصوا اهو ناعمة بالشكل ده. قرب لي الكاميرا شوية كده نشوف نعوميتها. لازم يا جماعة تبقى بالنعومة دي الكريمية دي لولا ما نبتدي نحط عليها الايس كريم. ليه بقى؟ علشان ما تبقاش كده عاملة حبيبات معايا ومش لطيفة. هبتدي بقى انزل باول جزء من الايس كريم بتاعنا. نبتدي بقى نضرب. بصوا بدأت تختلط كده معايا وهتبقى اجمل ايس كريم فراولة. بصوا يا جماعة لونها خطير، لونها بجد خطير. هنا بقى انا هبتدي ان انا بس ايه ادوقها واشوف هل هتحتاج معايا سكر تاني ولا لا. هنا دقتها حسيت ان هي لا لسه محتاجة كمان سكر، فانا هضيف لها كمان ملعقة. ليه بقى يا جماعة انا مضفتش السكر من البداية؟ علشان انا مش عايزة الايس كريم بتاعي يبقى مسكر قوي او يعني سكره ناقص. فانا هظبط ازاي؟ على حسب سكر الفاكهه نفسه عندي. يعني مثلا احنا دلوقتي هنعمل المانجا، في مانجا بتبقى مسكره وفي مانجا بتبقى لا سكرها خفيف شويه، فعلشان كده ما حطيتش السكر في الكريمه مره واحده. تمام. تعالوا بقى نبتدي كده نطحن ونشوف هنعمل ايه. الايس كريم بتاعي شايفين يا جماعه؟ شايفين جماله عامل ايه؟ بصوا المطه اللي نازله فيه دي هي اللي هتديني كده قوام الايس كريم المظبوط. بصوا حلو قوي. دلوقتي طبعا هدخله الفريزر حوالي 4 ساعات او 6 ساعات او ليله كامله. بصوا بقى دلوقتي هنعمل المانجا. المفروض يا جماعه تكون متفرزه اكتر كمان من كده، بس هي فكت على بال ما صورت الفراوله. تمام. فانا بناء عليه مش هحط لها دلوقتي ميه لغايه اما اشوف هل ممكن تحتاج معايا ميه ولا لا. نقسمها بس كده عشان تمشي الكبة حلو معانا. يا جماعة بيوري بقيت وناعمة ازاي. بصوا ناعمة قوي قوي
شايفين قوامها؟ اهم حاجة اوصل للقوام ده والنعومة دي علشان ما تبقاش معايا فيه قطع كده في الايس كريم. ولو انت حابة ان يبقى فيها قطع خلاص بلاش انك تطحنيها قوي. هبتدي بقى دلوقتي انزل بجزء من الكريمة. انا قسمت الكريمة يا جماعة، بس انا حطيتها في التلاجة علشان ما تسيحش خالص معايا، لاني مع الضرب بتسيح قوي. بس كده اهو. تعالوا بقى نشوف هل هيحتاج سكر ولا لا. فانا في المرحله دي المفروض اني بدوق. هو من ريحتها كده يا جماعه هي مش محتاجه سكر. هبتدي ان انا ادوق واشوفها تحتاج معايا سكر تاني ولا لا. لا، هي مش محتاجه اي حاجه تانية خالص. ابتدي بقى هنا انزل بالمانجا الجميله بتاعت. شايفين يا جماعه المطه؟ شايفين؟ هو ده بقى الكلام عليه. كلام على مين؟ على المطه الجميله دي بتاعت الايس كريم يا جماعه. الايس كريم الجميل بتاعنا. شايفين؟ نبتدي بقى نغطي وندخل برضو الفريزر من 4 ل6 ساعات او لليله كامله. ده اوكي. هنعمل دلوقتي بقى تالت نوع. وبصوا يا جماعه النوع ده انا اول مره اعمله، فانا هعمله معاكم دلوقتي وهشوف النتيجه. لو كانت حلوه هقول لكم في نهايه الفيديو، كانت لا مش لابد اقول لكم ما تجربوهوش. تمام؟ ده بقى عندي كان تين شوكي، وللاسف يعني فضل عندي كده كام يوم ومحدش اكله. فانا بقى اعمل ايه؟ قمت رحت مقشراه كده ومفرزاه وقطعته دلوقتي كده نصين علشان يبقى سهل معايا كده في الضرب وما يتعبش الكبه قوي. تمام؟ انا دلوقتي بقى نزلت بكميه حلوه كده من التين الشوكي، وعلشان انا حاسه ان طعمه مش هيبقى ألذ حاجه، ففي فاكهه دايما بنضيفها مع اي نوع من انواع الفاكهه بتطلع خطيره، وهي الموز. كان عندي موز من فتره برضو فرزته بالشكل ده فهو اسود حبه، ولكن لو عندك موز بقى يعني فريش حطيه بقى نص ساعه كده او ساعه في الفريزر فهيبقى معاكي جميل قوي. هبتدي بقى ان انا افرم كل الكلام ده في الكبه. احتاجت ميه معايا هحط لها علشان الكبه عندي ما تبوظش. زي ما انت بصوا يا جماعه، فكره شكله ولونه خطير قوي، خطير خطير. تعالوا بقى هنحط الكريمه معانا. بصراحه انا متفائله يعني، بس مش عارفه هيطلع حلو ولا لا. انا اول مره اشوفه. قلت بقى بدل ما يفضل عندي كده ويبوظ ممكن نستخدمه في ايس كريم او سموزي او عصير، بس حبيت ان يبقى فيه نكهة الموز كده تديله طعم جميل. بس مش عارفة برضو يا جماعة هيطلع حلو ولا مش حلو. نشوف دلوقتي مع بعض، ما نسيبش ايه فتفوتة. يلا بقى نضرب وبعد كده نشوف هنحتاج سكر ولا لا. بس يا جماعة لو حطينا سكر زي ما اتفقنا سكر باودر بقى، هو شكله كده يقول انه حلو وريحته كمان حلوه. انا ممكن احط له مثلا لون اصفر كقطره من اللون الاصفر هتديله هتعزز اللون بتاعه، لكن انا بالنسبه لي كده عاجبني. انا بس هدوق واشوف محتاج سكر ولا لا. يعني مش متفائله، حاسه انه هيحتاج سكر. ايه ده؟ الله، خطير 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 يعني. بس هضيف له هنا نص ملعقه بس كده من السكر، بس نص ملعقه كده ايه حلوه هرميه. بس طعمه بجد يا جماعه خطير. هنا في مشكله قابلتني، انا معرفش هل انتوا هتقدروا تحلوها دي ولا لا. اكتبوا لي في الكومنت ممكن نحل المشكله دي ازاي. شايفين الاول المطه بتاعته جميله ازاي؟ وعلى فكره يا جماعه يعني كميه كبيره قوي من كوبايه ونص من الكريمه، بس على حسب طبعا الفاكهه عندك والكميه اللي انت تحبيها. بس نحاول كده ننسق يعني الكريمه مع الفاكهه علشان ما يبقاش طعمها تقيل قوي ودسم. تمام؟ طيب ايه بقى المشكله اللي قابلتني واللي انا حاساها مش عارفه هل ليها حل ولا لا؟ هي ان البذر بتاعه واضح قوي لما بتيجي تاكليه. معرفش هل دلوقتي علشان لسه يعني ما اتجمدش هو عامل كده ولا ده هيفضل. بصراحه هو طعمه خطير.
يعني حبايه الموز دي اللي حطيتها معاه اديت له طعم خطير خطير، حلو قوي قوي قوي. والناس اللي هي بتحب التين الشوكي هيعجبها قوي كميكس ايس كريم. ولكن زي ما قلت لكم شوفوا لنا بقى حل كده في موضوع البذر بتاعه. هل ينفع نصفيه؟ حاسه انه لا ما ينفعش. طب ينفع نعمل له ايه بقى؟ اكتبوا لي في الكومنتس وهستنى بقى ارائكم، والمره اللي جايه هجربه. وكمان بعد ما تعملوه قولوا لي ممكن نجربه مع اي فاكهه تاني ممكن يظبط معاها. انا هنا جربته مع الموز، شوفوا ممكن لو نجربه مع المانجا او مع الفراوله او مع اي فاكهه انتوا جربتوه معاها كميكس قبل كده، او جربوه قولوا لي بقى ايه تجربتكم ونعمله ازاي. رهيب. هنشوف بقى دلوقتي هيدخلوا عندي الفريزر زي ما قلنا من 4 ساعات ل6 ساعات او ليله كامله. بس بصوا يا جماعه بجد خطير. واهم حاجه يا جماعه المطه بتاعه الايس كريم، وهقول لكم كده على تريكات في التقديم هتعجبكم قوي قوي. يلا بقى هنروح نوديهم الفريزر وارجع لكم بعد ما يجمدوا خالص. واو واو بجد يا جماعه. هندوق دلوقتي بقى طعمه ونشوف اخباره ايه. تعالوا بقى يا جماعة نشوف قوام المانجا الخطير. بصولي بقى. شايفين يا جماعة؟ خطيرة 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 بجد. بصوا بقى يا جماعة كمان الفراولة طلع معايا خطير خطير قوي. تعالوا بقى ندوق ونشوف احواله ايه. بصوا بقى يا جماعة دلوقتي هضيف كده تركاية من عندي، وهي ان انا هحط شوية كده من الصوصات عليهم على التين الشوكي هنا علشان حاطين معاه موز. فهيبقى يا جماعة صوص الكراميل اجمل صوص ممكن تحطوه معاه. حطوا بقى زي ما انتم عايزين. طبعا مع المانجا هنحط صوص المانجا، وممكن يا جماعة ما تحطوش اصلا، هما طعمهم خطير على كده من غير اي حاجة. بس ايه بقى لزوم الحبشتة كانت الله على الجمال. شايفين بقى يا جماعة؟ اخر حاجة بقى البطلة الحلوة بتاعتنا وهي الفراولة، فهنضيف عليها صوص فراولة برضو هيديها طعم جميل جدا جدا. بجد يا جماعة اصلا نكهتهم رهيبة وطعمهم جميل. تعالوا بقى نجيب الملاعق بتاعتنا ونبتدي ان احنا ندوق. اه حلوين قوي قوي بجد، احلى ألذ ايس كريم ممكن تعملوه. شايفين يا جماعة؟ خطير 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 بجد. عايزة اقول لكم هو اصلا ساح من كتر الحر اللي احنا فيه. بصوا بقى. امم على فكرة يا جماعة مشكلة البذر اللي انا قلتها لكم في الفيديو طالعة حكاية جدا، بتتبلع عادي زيها زي ما بتاكلي كده التين الشوكي، يعني مفيش ولا اي مشاكل. بصوا بصوا يا جماعة قوامه خطير ازاي. بصوا ايس كريم ايس كريم بقى بجد رهيب. بصوا بقى يا جماعة كمان المانجا رهيب رهيب. بصوا شايفين لي بقى الايس كريم. امم طعم الصوص معاه رهيب يا جماعة. ممكن تعملوه على فكرة في البيت، بس بجد جميل قوي. طعمه لذيذ. شايفين قوامه؟ جمدان جمدان يا جماعة جمدان بجد. تعالوا بقى نشوف طعمه عامل ازاي. طعمه جميل. بصوا يعني الحدقان بتاع الفراولة كده اديله طعم خطير، وطبعا نفس الطعم في الصوص بتاعه، فبجد جميل جميل قوي. شايفين قوامه حلو قوي قوي يا جماعة. طعمه لذيذ اكتر من رائع. ودول بقى يا جماعة الايس كريم ال3 انواع بتوعنا النهاردة. بجد طعمهم خطير خطير قوي.